هنا الاستراحات كلها فل يا ولد، الجهة الثانية فاضية. ابى ادخل على الاستراحة، شوف الفيلم كيف. لا يبي لها تراب. دقيقة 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 دقيقة، أنا أعرف كيف أضبط الفيلم. دقيقة يا عيال، أنا قلت لكم راسي فيلم صح؟ خلاص لازم أدور على التراب وأوسخ نفسي. خل أثبت الجوال دقيقة. المشكلة ما في نور هنا. أبى أوسخ نفسي تراب وبدخل استراحة زين، علم في ناس يضربوني زين، عشان ما أخبيكم والله جالس أشيخ. دقيقة. والله أمزح معكم، أمزح أوريكم. دقيقة. مضبوط، خليني اركض عشان تيجي الفيلم صح. الربع انا داخل عليكم، انا داخل عليكم من الربع، انا داخل عليكم من الربع، انا داخل عليكم، انا داخل عليكم، داخل عليكم يا الربع. وش فيك؟ يا الربع داخل عليكم، جا الثور يا الربع داخل عليكم، يا الربع داخل عليكم. انت ايش فيك؟ يا الربع داخل عليكم. وش جاك؟ ناس خطبوني نزلوني. وين؟ انا تكفى تكفى، انا داخل عليك. أبكى انت ايش فيك؟ ما والله ما دخلت استراحتك اخوك كله. أبكى يا رجال انت ايش فيك؟ تكفى تكفى تكفى، الله يرحم والدينك، الله يرحم والدينك، الله يرحم برا. معهم كامري، معهم كامري. رجال ما في احد. وش سيارتهم؟ وش موترهم؟ سيارة تم 4 اشخاص، جالس اصور مع هذولا. الله داخل عليك تكفى يا رجال. الله ستر علي، الله ستر. دق على اخوي تكفى، دق على اخواني. وين؟ عط رقم اخوك. يا رجال تكفى. تعوذ من ابليس. اسماعيل هات مويه، هات مويه، هات مويه اسماعيل. تعوذ من ابليس. اخوي تعوذ من ابليس. اخوي كان يبيع وهم يبون يخطفوني. انا داخل عليك. تعوذ من ابليس. والله والله بيجيبون اسلحه بيدخلون علينا، والله بيدخلون علينا، بيدخلون علينا. تعوذ من ابليس يا رجال. الله. تكفى تكفى داخل عليك. اشرب اشرب يا رجال. تعوذ من ابليس. طيب تعوذ من ابليس. انت وش؟ ها؟ انت وش؟ تعوذ من ابليس. اعوذ بالله من الشيطان. امانه مو هنا. امانه مو هنا. ما في احد. لا لا ترتجف، لا ترتجف. والله مو جايك، لا ترتجف، بس استر علي تكفى. سكر البيبان، سكر البيبان. ما حد بجايك. سكر البيبان تكفى. او كنت دخلت عندي ما حد بجايك. والله انت وش فيك؟ هم انا والدين ما يعرفون، والله يذبحونك انت انا وياك والله. يا رجال ما حد بجايك عندي. تكفى الله يخليك. طيب وش الله يخليك. عطنا رقم اخوك. ما حافظ. 05، 05. تكفى الله يخليك. 0:45. اصبر اصبر اصبر. لا ترتجف وانا ارتجف معك. ما يا كذا رجال، نخاف ما مرتجف. اشوف أركض، مرتجف، لا تخاف، انا خالد أركض، الازود. اركض، كنت عندي. 05 40 يا رجال، تعوذ من ابليس. كذا وش ذا؟ كذا وش؟ يا رجال. الشيطان الرجيم. تعوذ من الشيطان الرجيم. الله، أتوب إليه. عبد الله وين راح؟ هاجي هاجي هاجي. اصبر. هاجي هاجي. الو الو عبد الله، أنت وينك؟ يا رجل خلص علي، انت وين؟ استر تعال علي. تعال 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 استراحة بسرعة، تعال. استر علي. لا، منو عبد الله؟ تعال. لا لا لا، هم لا هم هذول. لا لا تكفى، لا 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 لا. اركض يا ولد. هم والله، هم والله اخوياك. تعال اخوياك. تعال تعال، الرجال داخل. اخوياك، تكفى اخوياك. لا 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 يكون اخوياك. بسرعة. استعجل. تكفى خلني، تكفى خلني، لا تمسكني. لا، لا، خليني لا، بروح. بسرعة، خليني بسرعة. دقيقة، خليني بروح. اخوياك، هم اخوياك. اركض اخوياك اركض. ولا لا؟ اخوياك ولا لا؟ انت دخلت عندي ما هو بجايك شيء. طيب وش بتسوي؟ دقت على مين؟ داق على الرجال، ما لك بشغل منو. بس والله اركض، والله تعال. دق عليهم. لا ما هو اركض. تكفى. وش لا سيارتك؟ تسوي شيء. وش سيارتك؟ اكسنت ابيض. اخذت رقم اللوحة. ما انا وقفوا عند اللفة وانحشت. الله يخليك، الله اركض. طيب، يخليك. هذا وش ذا؟ هذا بس خلك عنه، هذا ما وش ذا؟ وش هذا برنامج حقي، برنامج حقي هذا. حول ولا قوة الا بالله. عطني شوف، باسم. شوف. عطني باسم، بشرب الطاقة. انت تطقطق؟ انت تطقطق؟ طقطق ليش؟ وش جايني بتصويرك وشراب الطاقة ابو مزاجك انت؟ والله العظيم بيضربوني، قسم بالله، والله العظيم، والله انهم انت بيضربون. تراك حلفت بالله وداخل عندي، ان طلع الوضع فيه طقطقة ما هي لا بطيبه. لا لا والله، والله بس خلني. طيب انت خليني، انت لا لا، اصبر، ما انت ما اصبر. انا مخليك، ما أنا مخليك. طيب اصبر انت. كرجل، فهمني، طيب فهمني. اركض. طيب فهمني، والله اركض. انهم بيخطفوني هذا لا، انا دخلت تعال من عليك. الشيطان. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. انت دخلت عندي. ايه. ما هو بجايك شيء. حتى لو كنت مخطي. ما هو بجايك شيء. حتى لو كنت حتى لو انك مخطي، حتى لو انك انا داخل عليك. اللي هو ما انت دخلت عندي ما هو بجايك شيء. طب لكن وش سالفة، وش سالفة هالبرنامج؟ يا اخي هذا برنامج ابث لهم، انا ابث لهم برنامج خل هذا على جنب، ما يسمعونه ولا شيء، بس حاطه كذا، ما يدرون عن شيء، والله ما يدرون عن شيء، قسم بالله ما يدرون عن شيء. والله ما يدرون عن شيء، والله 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 ما يدرون عن شيء. شوف والله ما يدرون عن شيء والله. اصبر اصبر، انا اشوف مبروك. اصبر دقيقة دقيقة اصبر. دقيقة دقيقة، انت فاهم غلط، دقيقة. لا لا لا، ما فهم غلط، ما نبي جاهل. المتابعين ما هذول. نبي جاهل انا. وش متابعين؟ متابعين خير يكتبوا لي، شيء. يكتبوا والله، يكتبوا لي والله، يكتبوا لي. شوف ها، ما في شيء، ما في شيء. انت تطقطق علي، انت تطقطق علي. قل لها انا بشوف رجعت والله. خشمك خشمك. كيف تطقطق علي انت؟ والله ما طقطق قسم بالله. لا، لو اني داقن على الدورية. والله العظيم اني قلت بدخل استراحة بشوف اللي تفزع، رجال تفزع وبها نخوه، والله طلعت كفو. إيه؟ وما قصرت. وهذه او افرض اني طالع لاقي سيارة برا ومتمشكل معي. انا ما اخليك، لان هذا مقلب، والله متفق انا ومتابعيني على المقلب هذا. انت قلت كلمة. قلت انا داخل عليك. حلو. وطلبت مني لو انك مخطي ما يصير شيء. الله الله. عشان كذا الله يستر عليك. بيض الله وجهك. لكن بيض الله وجهك. والله ما ادري وش اقول. اسماعيل، اسماعيل، اسماعيل وش فيه؟ ايش تبي انت؟ انت دخلت عندي؟ دخل عندك خلاص. ما قلب وانت. اسماعيل تعال. وش فيه؟ خلاص الامور انتهت وانا اخوك ما هات شو اسمه؟ هات القهوة، القهوة. الله يبيض وجهك، الله يبيض وجهك، والله ان لحيتك غانمه، كفو، والله انك كفو، والله العظيم هذا مقلب بسيط، انا متابعيني يعني الامور سهلة، الله يعطيك العافية. وحب ها؟ وش هالبرنامج؟ برنامج يونا بث مباشر هذا. والله العظيم حبينا نضحك من غير جو، واخوياك ما ادري يهربوا، اشوفهم الثاني يهربوا. والله ما ادري ايش وضعهم. في ناس دخلوا قدامي والحين ما في ناس. يمكن انهم يستفزون. الله يسعدك، الله يستر يسعدك. عليك. معك جواز تسي تكفى. الله لا يهينك. ويلي ويلي روعتني يا الله لا يهينك، الله لا يهينك. السي انت؟ ايه. بس يعني ابي خدمة بس الله يعطيك. ابد خذ راحتك. كلمة والدنيا تكبكبت. الله يعطيك العافية. وجوالات راحت مويه. هو فاتورة ولا شاحن؟ ابد خذ راحتك. الله يعطيك العافية. بس بشوف رقمي جوالي ابيهم يقطعونه. مركز العناية بعملاء الجوال 902. جوالي بس الله من اخوك تكفى. بس ابيهم يلغونه لان جوالي منقطع. ابد خذ راحتك. الآن يرجى اختيار الرقم سلام. 1 ولإدخال رقم آخر. عزيزي العميل، لقد تم والله تخصيص بس الرقم 900 relax. لخدمة جميع عملاء STC، ولذلك عميلنا العزيز يمكنك الآن معرفة المبالغ غير المفوترة على جوالك بإرسال رسالة قصيرة مجانا بالرمز 1110 إلى 900 وبإرسال الرمز 111. عميلنا العزيز، حدك الائتماني الحالي هو 300 ريال. لتغيير حدك الائتماني إلى 500 ريال اختر الرقم 1. الله يحييك. الإدخال غير صحيح. عميلنا اخوي كيف شو اسمه اتواصل مع هذا حق التسيير الخدمة؟ ما ادري، دق عليهم لين يردون عليك. لاني اجي اصدق ما يردون علي. والله ولحية غانمه. الله يبارك فيك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. علامة المربع. عزيزي العميل، لقد تم تخصيص الرقم 900 لخدمة لا شيء دقيقة بس عشان اسمع. ولذلك معليش. سوف نتواصل قريبا على انا دائما كذا وجهي مغصوب مرقه ترى يعني. اي واضح ما شاء الله عليك. الله يخليك. 906 للفواتير اختر الرقم. عميلنا العزيز، يمكنك الآن معرفة المبالغ غير المفوترة على جوالك بإرسال رسالة قصيرة مجانا بالرمز 1110 إلى 900 وبإرسال. تم تحديث بيانات الفوترة في 18 من محرم 1437 الساعة. شوف انا اخوك والله بغيت اقطع شريحتك اعلمك الصحيح بس ما جت معي. ولا لحظة خليك شبابي، خليك شبابي، خليك شبابي. لا والله ما خليت انت فيها شبابي يا اخي طفشان انت لحالك يا اخي. دخلت بعلوم مرجع علوم وصاد هنا. والله العظيم شوف كم عمرك انت؟ والله شباب. ما عليك من العمر. شباب حنا. لا والله شباب. انت زودت انت. كم دقيقة كم انت دقيقة. لا دقيقة حتى خلاص. وطت فنجان قهوة. طب قهوة. خلاص رح خلاص دقيقة. انت خلاص ما تستاهل بس. الله يسلم، الله يسلم. ولا انت كفو. قم الله يسلم، الله يسلم، الله يعطيك العافية، بيض الله وجهك ما قصرت. والله والنعم يا هلا مرحبا. والله العظيم انهم كويسين. تبون استراحة ثانية؟ الاكشر يا ادراسي ابو عبد العزيز منور، هلا ومرحبا. منور يا بار واخبار غالي، يا هلا ومرحبا. كرشك وش عقبها بفصل شريحته وساق عليه مقلب والرجال يرجف تبيه يحب يبوسني. والله العظيم انتم سالفة. واحد ذيك يدخل عليك ويطقطق عليك هذا ليش؟ انا جاي خله على راحته ما تسوي شيء غلط. والله ما انت بصاحي اصلحاوي لكم.